الجهاز التنفسي بعد ما أخذنا عملية الشهيق والزفير والأغشية الرئوية والتنفس، وعرفنا التنفس الداخلي والخارجي. اللي يحدث داخل الرئتين هو تنفس خارجي، واللي يحدث داخل خلايا الجسم من خلال إعطاء الأكسجين إلى الخلايا والأنسجة وطرح ثاني أكسيد الكربون إلى الدم، هذا هو تنفس داخلي. نجي اليوم إلى أمراض الجهاز التنفسي. أمراض الجهاز التنفسي، أنا تعلمت كل ما آخذ فصل أدرس أمراض هذا الجهاز اللي موجود عندي. أخذنا بالفصل الثاني أمراض الجهاز الهيكلي والجهاز العضلي والجهاز الهضمي وجهاز الدوران. نجي اليوم إلى الجهاز التنفسي، نريد نعرف ما هي الأمراض اللي تصيب الجهاز التنفسي وشلون تنتقل وما هي طريقة العدوى. ناخذ المرض الأول من أمراض الجهاز التنفسي اللي هو النزلة الشعبية. النزلة الشعبية. أي مرض انتشار في موسم الشتاء. أحسن. هو مرض ينتشر ايش وقت؟ موسم الشتاء. موسم الشتاء. النزلة الشعبية يعني النشلة، هذه اللي دائما نحن نظل مو هذه هي. زين، اريد اعرف هذا المرض ليش ينتشر بفصل الشتاء؟ ليش؟ بسبب انخفاض درجة الحرارة. المسبب المرضي لهذا المرض وين ينتشر؟ بفصل الشتاء. يحتاج درجة حرارة منخفضة، لذلك ينتشر بفصل الشتاء. هذا هو النزلة الشعبية. استريح. مرض ينتشر في فصل الشتاء بسبب انخفاض درجة الحرارة. هذا المسبب المرضي. هذا المرض اللي هي بكتيريا وجراثيم. ايش بيها؟ تنتشر بفصل الشتاء. ما هي أعراض النزلة الشعبية؟ يعني إذا واحد منشول شنو هي الأعراض اللي فيه؟ يحسن. هذا ارتفاع في درجة الحرارة. أولاً ترتفع درجة الحرارة. والسخونة. مو؟ أول شيء انخفاض درجة الحرارة وسعال. اثنين وجود صوت في داخل القفص الصدري يسمى الشعبية الخرخشة. يسمى الخرخشة. ليش هذا الطبيب من اروح اني بحاصل شو يسوي؟ يحط السماعة هنا، يحط السماعة يريد يسمع الصوت داخل القصبة الهوائية والقصيبات، يريد يشوف شنو هذا الصوت. نازل الالتهاب للرئتين. إذا سمع صوت خرخشة راح يقول لي عندك التهاب. وجود صوت، شو يصير صوتي؟ صوتي بخرخشة. واضح؟ ارتفاع درجة الحرارة، صداع، تعب، رشح. أنت دائما يظل واحد كل ساعة من واضح؟ وهذا ولا يجي يسوي وهذا يقول له مو شايفيهم ما شاء الله. زين، هذه أعراض النزلة الشعبية. بعد هذه أعراض النزلة الشعبية. ما هو علاج النزلة الشعبية؟ إيه حسن. مراجعة الطبيب واخذ العلاج اللازم. مراجعة الطبيب، أخذ العلاج اللازم، فلو بنادول، رتب عند النمو. إيه حسن. الخلود إلى الراحة، تناول السوائل. بعد وضع كمامات. مو كمامات لو كمادات. كمامات. الكمادات اللي نستخدمها حتى نخفض درجة الحرارة، والكمامات نلبسها أما حتى تنقية الهواء. أو لا، أنا مريض ما أريد أذي أشخاص، بما أنه من أمراض الجهاز التنفسي راح تنتقل عن طريق النفس، عن طريق الرذاذ. واضح؟ ألبس كمامة. زين. أي استخدام؟ استخدام مناديل ورقية. استخدام مناديل ورقية، مو أظل أني بالقميص استخدم مناديل ورقية حتى أخلص من عندها أرميها بالحاوية. واضح؟ بعد هذه هي العلاج من النزلة الشعبية. أنا حتى ما يصير عندي نزلة شعبية، ما يصير عندي إنفلونزا،
شو اسوي؟ اهتمام بالنظافة العامة. اهتم بالنظافه العامه، عدم الاختلاط بالاشخاص ابتعد عن الاشخاص المصابين، ممارسة الرياضة. ممارسه الرياضه، عدم استخدام حاجيات الشخص المريض، الوقايه من البرد. ليش؟ لان البرد الهواء البارد تنشط به هاي الجراثيم والبكتيريا المسببه لهذا المرض. هذا اول واحد اللي هو النزله الشعبيه. نجي الى السل الرئوي. المرض الثاني من امراض الجهاز التنفسي هو السل الرئوي. حسن. السبب للمرض هو نوع من البكتيريا العصبية. يا بكتيريا عصويه. السل الرئوي من امراض الجهاز التنفسي. المسبب المرضي له بكتيريا من يا نوع؟ بكتيريا عصويه. عصبية الشكل. بكتيريا عصويه الشكل. التي اكتشفها العالم اكتشفها العالم روبرت كوخ كوخ. عام هذا العالم اكتشف هذه البكتيريا المسببه للسل الرئوي اللي هي بكتيريا عصويه. اي حسن. هو مرض معدي خطير ينتشر من خلال استخدام حاجيات الشخص المريض. هذا المرض من الامراض المعديه، يعني ينتقل من شخص الى اخر. ايش بيه؟ ينتشر عن طريق استخدام حاجيات الشخص أو المريض. من خلال التقبيل. ينتقل من خلال التقبيل. اذا مثلا الاطفال، واحد اطفاله يقبلهم الام كذا، مو؟ بعد أو المصافحة او المصافحه ينتقل عن طريق الرذاذ. وقلنا هذه الامراض تنتشر عن طريق الهواء، عن طريق الرذاذ، عن طريق النفس. لازم اني ابعد نفسي حتى ما انصاب بهذا المرض. اي أو تناول حليب الأبقار المصابة بالمرض. هنا المضيف الوسطي، الكائن الحي اللي يحمل هاي البكتيريا العصويه هو الابقار، موجود بحليب الابقار. اذا هذا المسبب المرضي موجود بحليب الابقار وما غلينا الحليب جيدا، ما قضينا عن المسبب المرضي في عمليه الغليان، ناخذه بالثاني متوسط، القضاء على جميع الكائنات والمسببات المرضيه. لازم شنو؟ نغليها حتى نقضي عن المسبب المرضي. يعني مرات المسبب المرضي وين موجود؟ موجود بحليب الابقار. واضح؟ هذا هو السل الرئوي من امراض الجهاز التنفسي. المسبب المرضي له بكتيريا عصويه. شنو المسبب المرضي؟ بكتيريا عصويه. من هو اللي اكتشفها؟ العالم الالماني روبرت. وهذه تنتقل عن طريق التقبيل والرذاذ والمصافحه. ما هي اعراض السل الرئوي مصطفى؟ تعب والجهاز. تعب ارتفاع درجات الحرارة. وانخفاض درجه الحراره، اجهاد، ضعف الشهيه للطعام. فقدان رضا استريح. أستاذ في المراحل اللاحقة سعال شديد مع قشرة. بالمراحل اللاحقه شو يصير؟ سعال شديد. بالمراحل اللاحقه من المرض يصير عندي سعال شديد، يعني قحه. هذا اعراض العفو السل الرئوي اللي هي الم، اجهاد. بالمراحل اللاحقه يصير عندي سعال شديد. هذه كلهن علما للسل الرئوي. زين. اي ستة استاذ العلاج. للعلاج اعطاني مريض ملازمات حيويه. ناخذ المريض للطبيب. شنو نطيف؟ شنو نطيف؟ نطيف مضادات حيويه انتبايوتيك. ضد من؟ ضد المسبب المرضي اللي هو البكتيريا عصويه. نعطي مضادات حيويه لنقضي على هذا المسبب المرضي. يصير استاذ التركيز على نوعيه الغذاء الغني بالفيتامينات. احسنت. نبني الشخص نعطيه غذاء غني بالفيتامينات بسعرات حراريه. استريح سيدي محمد. عدم التدخين. الابتعاد عن التدخين. ممارسه الرياضه. ممارسه الرياضه. المريض اللي بيصير رئوي شو نسوي له؟ ندخله المستشفى، ننقله للمشفى، نعزله عن الاشخاص الاصحاء.
لأن هذا المسبب المرضي ينتقل عن طريق هواء الزفير. المسبب المرضي هذا بمقاومة للظروف، لذلك أني إذا مصاب بالسل الرئوي ما ألصق على الأرض، أستخدم مناديل ورقية، لأن هذا المسبب المرضي راح يطلع وين؟ مع اللعاب أثناء البصر ويقاوم الظروف وربما ينتقل لشخص آخر. إيه حسن؟ يموت قسم كبير من الناس بمرض الآيدز والسل الرئوي بسبب قلة مناعتهم. هذا شنو؟ سابقا هذا السل الرئوي كان يفتك بأرواح الكثير من الناس، يسبب حالة وفاة. ليش؟ لأن مناعة الإنسان ما تقدر تقاوم هذا المسبب المرضي. واضح؟ هذا هو السل الرئوي. أنا حتى ما أنصاب بالسل الرئوي لازم أبتعد عن الشخص المصاب، ما أستخدم حاجياته، أمارس الرياضة، آخذ مضادات حيوية ضد هذا المسبب المرضي اللي هي تلقية. احنا هسه عندنا بالمراكز الصحية الطفل من أول ما يصير شو نسوي؟ نبدي ناخذه كل شهرين نلقحه لقاحات، مجموعة لقاحات، من ضمن هذه اللقاحات هو ضد السل، ضد السل الرئوي. واضح؟ فهذه الأساليب للوقاية من السل الرئوي. نجي إلى المرض الثالث اللي هو السعال الديكي. السعال الديكي، شنو أقصد بالسعال؟ يعني القحة. السعال الديكي دائما شو يصيب مهدي؟ يصيب الأطفال دون السن الثانوي. السعال الديكي ينتشر ويصيب الأطفال دون ياسن، دون سن الثامنة من العمر. زين، شلون ينتشر؟ ما هو المسبب المرضي؟ بسبب تلوث الهواء. بسبب تلوث الهواء، يعني ينتشر عن طريق هواء الشهيق والزفير، عن طريق التقبيل، عن طريق الرذاذ. واضح؟ هذا كله ما يخص السعال الديكي. زين، ما هي أعراض السعال الديكي؟ مرض البلعوم. اي حسن. حسن. احتقان البلعوم، شنو اقصد باحتقان البلعوم؟ احمرار البلعوم. انا من اروح للدكتور شو يسوي؟ يجيب هاي الخشبه مالته خلاها على لساني وظل يباوع وين؟ يباوع داخل البلعوم، يريد يشوف البلعوم صاير احمر. لا زين ان شاء الله. شنو هو؟ اذا اول اعراض السعال الديكي شنو؟ احمرار البلعوم. بعد 10 أيام. بعد 10 ايام ايش راح يصير؟ سعال شديد على شكل نوبات. شنو يعني نوبات؟ يعني نوبات، يعني نوبة أنا أستمر بالسعال المدة ايش قد تصل؟ تصل إلى 3 دقائق. استريحين. يصير عندي سعال شديد يستمر 3 دقائق. هذا قد يؤدي إلى شيء، يؤدي إلى تقيؤ بسبب خروج هواء الزفير أثناء السعال. القح ايش راح يصير؟ واحد إذا يقح لمدة 3 دقائق ايش راح يصير بيه؟ راح تتجرح البلعوم، الحنجرة، هذا ايش راح يصير بيه؟ يخرج من عنده دم. إذا السعال الديكي من الأمراض اللي تنتشر بالأطفال دون الثامنة، ومن أعراضه نوبات سعال واحمرار البلعوم. إذا يجيك سؤال قد يصاب الشخص بنوبات من السعال قد تصل إلى 3 دقائق. هذا من أعراض يا مرض السعال الديكي. واضح؟ من أعراض يا مرض السعال الديكي. بعد للعلاج
ضد السؤال الديكي. اي زين. مراجعة الطبيب. اها. بعد اعطاء طفل المصاب الدواء اللازم. العلاج اللازم نخليه يتناول السوائل حتى يدفي صدره. حسين. استاذ اعزائي وبقية اخواني. اها. هنا الشخص اذا صار عندي مصاب بالسؤال الديكي اعزه عن اخوانك. ليش؟ لان هذا المرض ينتقل عن طريق هواء الشهيق والزفير، قربه من اخوانه راح ينقل لهم المسبب المرضي. وانا اعطيكم معلومه، هذا المرض من الامراض اللي شفائها يتاخر 7 اشهر 8 اشهر، تبقى عنده هذه نوبات السعال. واضح؟ بعد اي حسن. وضع المريض في مكان جيد للتهوية. هنا حتى ما اخليه يصير عنده نوبات متكرره من السعال، اخليه بمكان غرفه تهويتها جيده، ما مخنوقه، ما يدخل لها هواء بارد، لان الهواء البارد شو يسوي؟ يهيج القحه، يخلي واحد يصير عنده سعال. مو؟ ليش واحد الطفل احنا شو نسوي له؟ من نريد نطلعه من مكان الى مكان، نريد نطلع اليوم عند معزومين كذا، شو نسوي؟ نلف خشمه وحلقه، نلفه لفاف او نلبسه مكلاوات. مو ليش؟ حتى شنو؟ حتى هذا الهواء البارد اللي مفاجأة راح نطلع من البيت يلاقينا هواء بارد، هذا الهواء البارد يزيد عنده نوبات السعال. لازم أنا أحافظ على جو البيت، جو الغرفة، وما أسبب أذية للشخص المصاب. هذا ما يخص السعال الديكي. نجي إلى ذات الرئة. ذات الرئة من الأمراض الخطيرة. احنا هنا بمصطلحنا العام شو نسميه؟ شو نسميه؟ التهاب الرئة. نسميه التهاب الرئة. شو نسميه احنا بمصطلحنا؟ مرات يصيب الأطفال نسميه أبو صفار. شو نسميه؟ أبو صفار. ما هو ذات الرئة؟ اي مهدي. اي مرض خطير تسببه نوع بكتيريا. نوع من بكتيريا. يا بكتيريا. اي مصطفى. الإنسان يؤدي إلى التهاب الرئة وعلى قدرته على قيام بوظيفتها. احسن. هنا ذات الرئة يعني مرض يصيب الرئتين، والمسبب المرضي راح يؤدي الى تقليل كفاءة الرئتين، ما يخلي الرئتين تقوم بوظيفتها بصورة صحيحة. راح يصير عندي خلل بعمل الرئة. الرئة شو تسوي؟ تقوم بعملية التنفس. اذا انا اول الاشياء اللي اتوقعها راح يصير عندي ضيق بالتنفس. يا حسين. اي ما هي اعراض؟ ارتفاع في درجة حرارة الجسم وصعوبة التنفس. احسنت. انا ايش قلت؟ قلت بما انه الرئه راح يصير بيها خلل، هذا المسبب المرضي راح يقلل من كفاءة الرئه. اذا اولا ارتفاع درجة الحرارة، صعوبة بالتنفس، ضيق بالتنفس. اي حسن. سعال مع قشع يميل لونه للون الاخضر. احسن. سعال يعني قحة مع قشع، يعني هذه المادة المخاطية اللي تطلع وين؟ مع السعال. وش يكون لونها؟ يميل الى الاخضرات. لون السعال راح يكون، لون القشع راح يكون مائل الى الاخضرات. اي سجاد. صداع شديد وضيق التنفس. صداع شديد وضيق بالتنفس، ذني كلها اعراض اما يا مرض تعب شديد. بعد استاذ العلاج. ما هو العلاج؟ ضيق ذات الرئة. مراجعة الطبيب، اخذ العلاج اللازم، بعد مستشفى. نقل المريض الى المشفى.
بعد المضادات الحيوية. أخذ المضادات الحيوية، وضع المريض في غرفة جيدة للتهوية. ذني كلهم للعلاج والمحافظة على صحة المريض من مرض ذات الرئة. ما هو ذات الجن؟ مرض معدي تسبب أنواع من الإجتماع. مرض معدي تسببه العديد من الأمراض. أنا من اسمه ذات الجن، وعندي أغشية الجن، غشاء الجنب الجداري وغشاء الجنب الحشوي. يعني هذا المرض ايش راح يصيب؟ الأغشية شو يصيب؟ يصيب الأغشية المن يا أغشية؟ المبطن الجوف البطن. الأغشية المبطنة واللي تحيط بالرئتين، المبطنة للجوف الصدري واللي تحيط بالرئتين. ما هي أعراض ذات الجن؟ ارتفاع درجة الحرارة. أنا قاعد أشوف ارتفاع درجة الحرارة يتكرر بأغلب الأمراض. إيه عبد الأمير؟ استريح. ضعف عام وصداع مع دوار وشهية. ضعف عام بالجسم ودوار وفقدان للشهية. مهدي. صعوبة في التنفس. صعوبة بالتنفس. وألم بالصدر. ليش؟ لأن هاي الأغشية من راح تلتهب. وعندي أنا ذن الأغشية يصعدن وينزلن مع القفص الصدري مع ضغط الرئتين. ايش راح يصير بهم؟ صعوبة بالتنفس. راح يصير عندي ألم بالصدر. للعلاج ضد مراجعة الطبيب. ذات الجن، مراجعة الطبيب، تناول العلاج. بعد تركز على تناول السوائل اللي هي تدفي واللي تكون مرطبة للبلعوم. بعد تركز على نقاوة الهواء. أركز عليه من على نقاوة الهواء حتى أني ما أجهد الرئتين. أقعد بمكان تهويته جيدة. واضح؟ هذه ما يخص ذات الجن. يبقى عندنا سرطان الرئة والربو، ناخذها بدرس قادم إن شاء الله، اللي هي سرطان الرئة والربو.